soit n part budgétaire indépendante x1 tel xn, suivant une loi uniforme dans l'intervalle 0,1. Donc هاد les x1 tel xn كل وحدة elle suit la loi uniforme في l'intervalle 0,1. donc ديما فيما تشوفوا شي loi aléatoire سيروا قلبوا على les relations ديالو. المهم قد واحد الريزومي يكون فيه كاع لي لوا كل لوا كاع لي لوا ديروا ليهم مثلا ليسبيرونس لا فاريانس بالنسبه في لو كا ديال كونتينيو ديروا لا دونسيتي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ما باش تبقاو عاقلين عليهم. دونك عندنا الكيسيون هي calculer la fonction de répartition et la densité de y. هاد y هي المين ديال x1 حتى xn. هاد y هادي راه ما عارفينش عليها ما عارفينش شمن لوا elle suit. Par contre هاد les x1 حتى xn راه عارفين ils suivent la loi uniforme. Donc دونك عندنا شنو هو التعريف ديال فونكسيون دو ريبارتيسيون؟ هي f كبيرة مثلا ديال x دو x شنو هي البروبابيليتي باش ان x تكون صغر من x. هذا هو التعريف ديال فونكسيون دو ريبارتيسيون. والفونكسيون دونسيتي f بريم هنا ما كاينش بريم تسمحوا لي هنايا ماشي بريم donc fonction densité de x هي f هنا ما كايناش هنا كيما قلت ما كايناش البريم دونك هي f x de x كتساوي f prime f prime de x كتساوي هادي بريم يعني الديريفي ديالها. دونك عندنا هنايا الفونكسيون عندنا الفونكسيون دو ريبارتيسيون y de y هي البروبابيليتي باش ان y تكون صغر من y. و y شنو كنعرفو عليها؟ y هي المين ديال دوك لي x ديال x i المين ديال كاع ديك x1 x2 حتى xn. دونك هي البروبابيليتي باش ان المينيموم ديال x i يكون صغر من y. دونك هذه غنرجعها شنو غنرجعها هي 1 موان البروبابيليتي ان المينيموم دو x i يكون كبر من y اكبر قطعا من y. علاش درت العكس؟ حيت انا غتكون ساهله الا قلت لك المينيموم كبر من y شنو كيعني المينيموم دو x i كبر من y يعني بلي كاع دوك لي x i كلهم كبر من y. يعني حيت الا قلت لك المينيموم ديال لي زيكس اي المينيموم ديال لي زيكس اي كبر من y راه هادشي كيعني بلي حتى الاخرين دوك لي زيكس اي الاخرين حتى هما غيكونوا كبر من y حيت الا كان المين كبر راه حتى الاخرين غيكونوا كبر. دونك هادشي شنو كيعني المينيموم دو x كبر من y كيعني بلي كاع دوك لي زيكس اي كبر من y يعني لانترسيكسيون ديال x كبر من y.
دونك هي ان موان البروبابيليتي ديال الانترسيكسيون ديال هاد لي زانترفال ديال هاد لي زونسومبل اكس اي كبر من ايكغيك. دونك هنايا هادوك لي اكس اي راهم انديبوندون، دونك نقدروا هنايا نرجعوها برودوي. فاش كتكون عندنا انديبوندونس قلنا كنقدروا نرجعوها برودوي. هنايا حيت عندنا بزاف ديال زعما عندنا من اكس اي حتى لان، دونك نقدروا نديرو هي ان موان برودوي من اي ايغالا ان حتى لان ديال probabilité ديال اكس اي كبر من ايغريك. دونك هاد الفونكسيون دو ريبارتيسيون y دو y هي ان موان بي ان موان زعما البرودوي ديال probabilité دو اكس اي كبر من y. هاد probabilité ديال اكس اي كبر من y غنرجعها هي ان موان البروبابيليتي ديال اكس اي اصغر من او تساوي y، وهاديك ان موان البروبابيليتي ديال اكس اي صغر من y هاديك هي الفونكسيون دونسيتي فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال اكس اي دو y. انا نحاول نكتب هنايا باش تفهموني اكثر. دونك هنايا لقيناها هي ان موان. غادي نكمل على هادشي اللي مكتوب هنا. probabilité ديال اكس اي كبر من y هي ان موان البرودوي ديال ان موان بي دو اكس صغر من y. دونك هي ان موان برودوي ديال ان موان الفونكسيون فونكسيون دو ريبارتيسيون اكس اي دو y. دونك فوالا هادشي اللي داروه هما هنايا. حنايا شنو كنعرفو على اكس اي سوي اون لوا يونيفورم في الانترفال 0-1. دونك غنمشيو لا لوا يونيفورم. la loi uniforme في لو كا ديال variable continue. دونك في la loi uniforme كتكون ديك la fonction de répartition f de x fxi de x كتكون هي x moins a sur b moins a، و a و b راهما دوك لي زانترفال. هنايا عندنا a راه هي 0 وعندنا b هي 1، دونك غنعوضو بهم غتعطينا هي x. دونك هاد la fonction de répartition ديال la variable aléatoire xi de x كتساوي x، ولكن حنا هنايا عندنا y. دونك la fonction de répartition xi de y غتساوي y. دونك هادشي اللي غنعوضوه هنايا. دونك هي ان موان البرودوي ديال ان موان y، و ان موان y برودوي راهي ان موان y على بويسونس n حيت n مرة. دونك هي ان موان y على بويسونس n. دابا الفونكسيون دونسيتي هي الديريفي ديال هادشي اللي لقينا، هي الديريفي ديال لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. دونك غنديريفيو هادشي غنلقاو هادشي هذا. دابا نحاولو نخدمو l'exercice الثاني. Application du théorème de transfert. Si il existe une fonction f telle que pour toute fonction continue bornée h, l'espérance ديال h de x هي l'intégrale sur r ديال h de x f de x d de x. Alors la loi de x admet la densité f, soit r un réel strictement supérieur à 2 et x une variable aléatoire réelle de densité f donnée par fx de x هي r sur x à la puissance r plus 1. وهذه هي la fonction l'indicatrice في l'intervalle 1 plus l'infini. يعني هذه غتساوي 1 في 1 plus l'infini وغتساوي 0 في moins l'infini 1. Donc la question الأولانية vérifier que f est une densité de probabilité. شنو هي une densité de probabilité؟ هي
ملي كتكون عندنا لانتيغرال ديال لا فونكسيون دونسيتي دي دو إكس كتساوي واحد، لانتيغرال سور R بالضرورة أنه يكون سور R ديال لا فونكسيون دونسيتي دو إكس دي دو إكس يكون كيساوي واحد. فهاد لو كا كنقولو أن F est une fonction كنقولو أن F est une densité de probabilité. دونك غنحاولو نحسبو هاد لانتيغرال ونشوفو واش بصح نيت كيساوي واحد. إلا كان كيساوي واحد غنقولو راها une densité de probabilité. دونك لانتيغرال سور R ديال فونكسيون densité x de x d de x شنا هي؟ هما ديجا عطينا الفونكسيون دونسيتي نعوضو بها، هي لانتيغرال ديال من 1 حتى بلس لانفيني. علاش درنا من 1 حتى بلس لانفيني؟ حيت كيما قلنا هاد لا فونكسيون دونسيتي كتساوي زيرو في الانترفال موان لانفيني 1. هي نورمالمون هاد لانديكاتريس هي اللي كتساوي زيرو، دونك حتى لا فونكسيون غتساوي زيرو. دونك هنايا من 1 حتى بلس لانفيني r sur x à la puissance r plus 1. هنايا هادي راها واحد في 1 بلس لانفيني، دونك بلا ما نكتبوها. و لانتيغرال ديال r على x à la puissance r plus 1 دونك راه عطانا هادشي هذا، و في بلس لانفيني هادي راها كتانولا، وفي واحد راه كتعطي واحد، حيت واحد على بويسونس موان r راه هي واحد، و الموان مع الموان راه كيمشي دونك كتعطي واحد. دونك هادي راها est une densité de probabilité. دابا غنحسبو ليسبيرونس و لا فاريانس. كيما قلت لكم ليسبيرونس في لو كا ديال الفاريابل كونتينو كيكون كنديرو لانتيغرال، في الديسكري كنديرو سيغما. دونك لانتيغرال سور R ديما كنديرو سور R غير هي كتانولا مع ديك الفونكسيون دونسيتي حيت كتانولا من موان لانفيني حتى ل 1. ليسبيرونس شنو هي x في لا فونكسيون دونسيتي، لانتيغرال ديال x في لا فونكسيون دونسيتي. دونك هنايا غنعوضو، عندنا الفونكسيون دونسيتي هي r على x على بويسونس r بلس 1، و هاد x هادي هنايا غيتختزل تبقى لنا غير x على بويسونس r مع هاد r هادي صافي. غنحسبوها غتعطينا r على r موان 1 صغر من بلس لانفيني. Donc x admet une espérance mathématique. دونك عشان نقدرو نحسبو حتى لا فاريانس، الا بغينا نحسبو لا فاريانس خصنا هنايا فهاد لانتيغرال هذا هاد x هادي نديروها او كاري، وعاد نديرو الموان، حيت شنو هي ليسبيرونس شنو هي لا فاريانس؟ هي ليسبيرونس دو x او كاري موان ليسبيرونس دو x لو تو او كاري. حنا ديجا حسبنا ليسبيرونس، نقدرو نديروها او كاري ساهله، ولكن هادي خصنا ضروري نجيو نحسبو لانتيغرال نديرو ليه x كاري هنايا صافي. فاش حسبناها لقينا هي r sur r moins 2. دونك هنايا لا فاريانس هي r sur r moins 2 ناقص ليسبيرونس كاري، ليسبيرونس راهي r على r moins 1. دونك صافي عطاتهم هادشي هذا. دابا déterminer la densité de la variable aléatoire y égale à ln de x. دونك غنستعملو هاد لا غولاسيون هادي. دونك l'espérance ديال h de x هنا غادي ناخدو y. l'espérance ديال h de y هي l'intégrale sur r ديال h de ln de x. هنايا عندنا y خديناها هي ln de x. دونك حتى y صغيرة غادي ناخدوها هي ln de x صغيرة. دونك x شنو كتساوي؟ exponentielle y، و d de x شنو كتساوي؟ exponentielle y dy. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا.
دونك l'espérance ديال h de y هي l'espérance ديال h ديال ln de x حيت y هي ln de x دونك هي l'intégrale من 1 حتى plus l'infini دونك هنا غادي وقيلا غادي نعوضو فيما نلقاو x نعوضوها ب y دونك هنايا h de y هنايا d de x لقيناها قبيله بلي راه هي اكسبونونسيال y في dy وهاد r sur x à la puissance r plus 1 غنعوضوها دونك لقينا بلي x هي اكسبونونسيال y دونك نعوضوها هاد r غتجينا هي r على اكسبونونسيال ديال y فوا r بلس y ومع ديك اكسبونونسيال y غادي تختزل وغتبقى لينا غير r sur اكسبونونسيال ry فاش غنطلعوها غتعطينا موان غتبقى لينا غير r اكسبونونسيال موان ry دونك اسمحوليا هادشي اللي بقى هنايا هادشي اللي كيبقى هنايا من غير هاد دي y كيكون هو ديك الفونكسيون دونسيتي بحال هنايا فاش كتعطينا ديك اف اكس دي دو اكس هادشي هذا هو الفونكسيون دونسيتي دونك حتى هنايا غتكون هي h دو y فوا r اكسبونونسيال موان r y فهاد لو كا هذا donc la fonction de densité est donnée par هادشي هذا وكنزيدو l'indicatrice هنايا من 0 بلس لانفيني علاش حيت قبيله كانت عندنا x من 1 حتى بلس لانفيني من 1 حتى بلس لانفيني وهنايا فاش غدير ln غتولي باديه من 0 وشنو لاحظنا بلي هاد لا فونكسيون دونسيتي راه هي نفسها لا فونكسيون دونسيتي ديال لا لوا اكسبونونسيال دونك خاصكم ضروري تكونوا عارفين شويه لي غولاسيون باش ما تلفوش دونك هنايا هاد لا فونكسيون دونسيتي ها هي دونك هادي راها سي اون لوا اكسبونونسيال دو بارامتر r هنايا غادي نرجعو عندنا واحد l'application قالك le nombre de kilomètres couverts par une batterie de voiture avant défaillance est une variable aléatoire ayant la même loi que y. La loi de y هي la loi exponentielle كما قلنا et d'espérance égale à 9000 km. Une personne achète une batterie neuve et souhaite se lancer dans un voyage de 30 000 km. Avec quelle probabilité terminera-t-elle son voyage sans avarie de batterie? هنايا شنو هما les informations اللي قالوا لينا بلي l'espérance ديال y كتساوي 9000 l'espérance de y شنو كتساوي 9000 و l'espérance في la loi exponentielle كتكون هي 1 sur داك البارامتر هنا البارامتر مثلا نسميوه r دونك r شنو كيساوي r كيساوي 9000 هنايا بغاو نحسبو البروبابيليتي باش انه يقدر يكمل الفواياج قبل ما تسالي ليه الباتري يعني خاص الفواياج فيه 3000 كيلومتر يعني خاصو يفوت ديك 3000 كيلومتر دونك البروبابيليتي ان y تكون كبر او لا تساوي 3000 كيلومتر وهنايا y قالولنا بلي راها عندها لا لوا اكسبونونسيال
قالوا لنا بلي راها عندنا نفس لا لوا ديال إيكغيك هادي اللي هنا. دونك باش تكون كبر من 3000 هي شنو؟ هي 1 موان بي دو إيكغيك صغر من 3000. المهم انا خصني ضروري نرجع لي نوت. الفونكسيون دو ريبارتيسيون هي 1 موان. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا 1 موان اكسبونونسيال. دابا هاد البروبابيليتي ديال ان إيكغيك تكون صغر من هذا راه هي الفونكسيون دو ريبارتيسيون، هي 1 موان الفونكسيون دو ريبارتيسيون ديال 3000. هنايا إيكغيك، وهاد الفونكسيون دو ريبارتيسيون هي براسها راه كتساوي 1 موان. دونك مع هاد الان غتمشي والموان تولي هي اكسبونونسيال موان ار هو البارامتر ولا لامدا ولا اللي بغيتو، ار في هداك العدد اللي هنايا 3000، يعني ار في 3000. هنايا ار شنو كيساوي سمحولي هنايا راه غلطت. نورمالمون 1 sur ار كتساوي 9000، دونك ار كتساوي 1 على 9000. دونك انا غنعوض ديك ار غتجينا ناقص 3000 على 9000 هي موان ان تيير، هي اكسبونونسيال ديال موان ان تيير. صافي كنحسبو هادي البروبابيليتي باش انه يكمل الفواياج ديالو بلا ما تخسر ليه الباتري ما والو. فوالا حسبوها لقاوها هي 71.65%. المهم دابا نحاولو نخدمو l'exercice الثالث. On estime que 1400 passagers ont réservé le vendredi soir sur le TGV Rabat-Tanger de 19h. Les portes du train ouvrent une demi-heure avant le départ. Parmi les usagers, 50 arrivent avant l'ouverture des portes et 70 arrivent trop tard. On considère la variable aléatoire x égale à la date d'arrivée d'un voyageur calculée par rapport à 19h. يعني x كتساوي 0 مع 7 مثلا مع 6:30، هاد x غتساوي ناقص 30 مثلا مع 7:30 x غتساوي 30. دونك هي x لونيتي ديالها هي المينوت. دونك شنو قالوا لينا؟ قالوا لنا بلي لي بورت ديال لو تران كيحلو نص ساعه قبل من لو ديبار كيكون مع 7 وما كيحلو نص ساعه قبل، يعني مع 6:30. وقالوا لينا عاوتاني بلي 50 عندنا 1400 واحد اللي غادي يمشيو في هذا الفواياج، و50 واحد كيجيو قبل من لوفرتور ديال لي بورت. لوفرتور كتكون مع 6:30 وما كيجيو قبل من 6:30، يعني يقدروا يجيو مع 6:30 يقدروا يجيو قبل. و70 بيرسون كيجيو ترو طار، يعني كيجيو من مور 7. Donc, en admettant que cette variable x suit la loi normale, donc خصنا نمشيو للرésumé نجبدو la loi normale. Calculer l'espérance de x et l'écart type. La variance كتكون هي l'écart type au carré. Donc شنو قالوا لينا؟ حاولوا تتبعوا في هاد ليكزامبل صراحة زوين، وهاد لا لوا نورمال كتحط هي. دونك قالوا لينا بلي x suit une loi normale de paramètres. ديما لا لوا نورمال لي بارامتر ديالها هو l'espérance هي هاد مو، و لا فاريانس هي l'écart type au carré. دونك هادي هي لا لوا نورمال. حنايا عندنا جوج ديال لي زانفورماسيون، عندنا البروبابيليتي باش ان اون بيرسون تجي قبل من لوفرتور دي بورت، و البروبابيليتي باش ان اون بيرسون تجي ترو طار، يعني 50 بيرسون كيجيو قبل
يعني البروبابيليتي هي 50/1400 و البروبابيليتي باش أن اون بيرسون تجي ترو طار هي 70/1400. دونك هادشي لي غادي نديرو. شنو لا كيسيون؟ نحسبو ليكار تيب و ليسبيرونس. دونك حنا عندنا البروبابيليتي باش أن إكس يجي قبل من الوقت، يعني إكس صغر من -30، حيت قلنا 7 هي 0 و 6.5 هي -30، هما جاو قبل من 6.5 يعني صغر من -30. هادشي هذا شنو كيساوي؟ حنا شنو كتكون عندنا لا لوا نورمال هنايا، كنحاولو نديرو كنحاولو نسونطريوها و نغيدويزيوها. دونك كنبغيو نرجعوها واحد لا لوا، واحد لا فاريابل إكس لي عندها واحد لا لوا نورمال دو بارامتر 0 1. علاش كنديرو هادشي هذا؟ حيت حنا ديجا عندنا واحد الطابلو ديال لا لوا نورمال سونطري ريدويت، هي اللي كنجبدو منها كاع لي فالور ديال البروبابيليتي و ديال زد. داكشي علاش ديما ملي تكون عندكم لا لوا نورمال ديال شي ديال دي بارامتر اللي ماشي هما 0 1 خصكم ديرو هاد لا ميثود ديال سونطري ريدوير. شنو هي هاد لا ميثود ديال سونطري و ريدوير؟ هي كتجي كتبوزي إكس، سمحولي كنبوزيو إكغيك، كنبوزيو بلوتو زد، كنبوزيو زد كتساوي إكس موان ليسبيرونس أولا مو على سيغما ليكار تيب. دونك هنايا البروبابيليتي باش أن إكس تكون صغر من -30 هي زد تكون، هنا شنو درنا لإكس؟ نقصنا ليها مو وقسمناها على سيغما. فوالا سيغما باش نتأكد. إكس صغر من -30 درنا لإكس درنا ليها زد هي إكس ناقص مو على سيغما، هي باش لقينا إكس نقصنا ليها مو وقسمناها على سيغما باش لقينا زد. دونك حتى هاد -30 تاهي خصنا نديرو لها نفس الشيء، هي -30 ناقص مو على سيغما. دونك فوالا هادشي اللي لقينا. هادشي هذا حنا عارفينو شحال كيساوي، قلنا البروبابيليتي باش ان لي بيرسون يجيو قبل من الوقت شحال هي؟ 50، هي 50 على 1400. غنحسبوه هنايا، راح نحسبوها لقاوها هي 0.03 0.0357. ديما ملي تلقاو البروبابيليتي صغر من 0.5 غديرو هادشي اللي غنقول لكم دابا. المهم عقلوا عليها، منين تلقاو البروبابيليتي صغر من 0.5 في لا لوا نورمال غديرو هادشي. كيعني شنو؟ كيعني بلي هذا راه نيجاتيف، كيعني بلي -30 ناقص مو على سيغما راه نيجاتيف. وحنا في داك الطابلو ديال لا لوا نورمال ما عندناش كاع لي بروبابيليتي اللي صغر من 0.5 وما عندناش لي زد اللي نيجاتيف. دونك خصنا نديرو شي طريقه. نتوما الا لاحظتو هنايا ديما كيبداو لي بروبابيليتي، حيت هادو اللي هنا الوسط هما لي بروبابيليتي وهادو اللي هنا في الجنب راه هما الزد. ديما قلت لكم ملي تلقاو البروبابيليتي صغر من 0.5 كديروا هادشي اللي غنقول دابا، حيت في الطابلو راه البروبابيليتي كتبدا ديما من 0.5. دونك شنو كندير؟ لقينا البروبابيليتي صغر من 0.5 وهنايا كنستنتجو بلي -30 ناقص مو على سيغما مالها نيجاتيف. دونك هادي ميمكنش نجبدوها من الطابلو حيت نيجاتيف، خصنا ضروري شي حاجه بوزيتيف.
دابا حنايا في لا لوا نورمال كترسم بحال هكا، هادو اللي هنا في إكغيك راه هما لي بروبابيليتي، وهادو اللي هنا راهم زاد. هنا المهم هادشي راه سمحوليا مرسمتوش مزيان، مي مهم هنايا مثلا موان أ وهنايا أ. دابا أنا فاش كنقولك أن البروبابيليتي ديال زاد صغر من أ و أ راه نيجاتيف، يعني هنا في هاد البلاصة هادي هاد البروبابيليتي اللي هنا راها نفسها هادي اللي هنا، راه غير أنا مرسمتش مزيان. أما إلا شفتو في الكور غتلقاو هاد البروبابيليتي هادا ديال زاد تكون صغر من ناقص أ راها نفسها البروبابيليتي باش أن زاد تكون كبر من أ. يعني البروبابيليتي باش أن زاد تكون صغر من أ، هنايا أ ولا ناقص أ ولا راه بحال نقدر قاع ندير هنايا بلس أ وهنا ندير ناقص أ باش منغلطش. هنايا بلس أ راها نيجاتيف و موان أ راها بوزيتيف، دونك هاد الأ هادا راه نيجاتيف. يعني ملي نلقى بي دو زاد صغر من شي حاجة نيجاتيف راها كتساوي بي دو زاد كبر من شي حاجة بوزيتيف. يعني هاد موان أ هادا راه بوزيتيف، هاد البروبابيليتي اللي هنا هي هادي اللي هنا، هادشي اللي درت. وهادشي هذا شنو كيساوي ان موان بي دو زاد صغر من ناقص أ. دونك دابا ملي تكون عندي بي دو زاد صغر من شي حاجة نيجاتيف غندير هي ان موان بي دو زاد صغر من الموان ديالها. دونك هادشي اللي غنديرو دابا. دونك كانت عندنا بي دو زاد صغر من ناقص 30 ناقص مو على سيغما، وهاد الشي هذا اللي هنا راه نيجاتيف، دونك راه كيساوي كيما قلنا هو ان موان بي دو زاد صغر من الموان ديالو. الموان ديالو شنو هو 30 زائد مو على سيغما. هادشي هذا شنو كيساوي كيما بحال قبيله، هو داك 0.0357. دابا حنا هاد البروبابيليتي هادي ديال زاد تكون صغر من 30 زائد مو على سيغما شنو كتساوي؟ غندير واحد ناقص هادشي، هي 0.9، مهم 9 نشوفو هنا شحال عطاتو، 6.94 هي هادي. دابا البروبابيليتي ديال ان زاد تكون صغر من هادشي هو هذا. دابا حنا في هاد الحالة عندنا البروبابيليتي ولكن ما عندناش هاد 30 زائد مو على سيغما، ما عندناش هاد لو ا هذا اللي كيخلي البروبابيليتي تكون كتساوي بحال هكا. دونك شنو كنمشيو للطابلو وكنبداو كنقلبو على 0.900 9600. دونك كنمشيو هنا كتبقى تقلب 0.9. هنايا عندنا نورمالمون هنا 3 واقيلا. دونك هنايا غنلقاو هادشي، لقينا هادي ولقينا هادي، ما لقيناش اللي فيها 43 مي لقينا اللي فيها 41 ولا اللي فيها 49. شنو كنجيو كنديرو؟ كنشوفو لي لين وكنشوفو لي كولون. هنايا عندنا 1 كنديرو الاسقاط على هذا والاسقاط على هذاك. هنايا عندنا 1.8 كتجي كتكتبها. حنا غنعتبرو انه هنايا لقينا 41 باش من فهاد ليكزامبل نعرفو كيفاش نخدمو.
هاهي 41 هاهي لقيتها. هنايا عندها 1.8 وفي لي كولون عندي 0. هادشي بالنسبة ل41. بالنسبة ل49 1. حيت فاش ما كتلقاش داك البروبابيليتي بالضبط في الطابلو كتحاولها تابروكسيمي، اما راه نورمالمون راه تلقاها. فهاد لو كا هذا ما كايناش نحاولو نابروكسيمي. وديال 49 راه هي 1.8. هي 1.81 راه هي درتها هنايا. هادي هي ملي كتكون البروبابيليتي كتساوي 0.964 وهادي ملي كتكون 49 في الاخر. فوالا راه هادشي تا هما اللي دارو هنايا، غير هنا حاولو انهم حاولوا بحال خداو لا موين بيناتهم. دونك هادشي اللي غادي نديرو. دونك شنو كنقولو ان هاد 30 زائد مو على سيغما هو داك العدد اللي جبدنا من الطابلة. هادي راه سيغما، انا ندير هنايا 1.8. المهم تقريبا وصافي. دونك حنايا عندنا جوج ديال لي فاريابل، عندنا مو وعندنا سيغما. دونك خصنا جوج ديال لي زيكواسيون. ها هي ليكواسيون الاولى، هنايا راه فاصله. ليكواسيون الاولى هي 30 زائد مو على سيغما ديكارتيف هي 1.8. دابا خصنا نجبدو ليكواسيون الثانيه. المهم راه هادشي اللي دارو هنايا. غير نتوما عقلو ملي تلقاو بي دو زد صغر من شي حاجه نيجاتيف كنرجعها بي دو زد صغر من الموان ديال ديك الحاجه، كنرجعها بلوتو ان موان بي دو زد صغر من الموان ديال ديك الحاجه. ومن بعد صافي باش نقدر نلقى ديك البروبا في الطابلو ونجبد داك زد. دونك دابا عندنا الحاجه الاخرى هي الا كان البروبابيلتي باش ان شي بيرسون تجي معطله، يعني اكس مالها كبر من 0، حيت 0 هي كتجي مع 7. كبر من 0 يعني جيتي معطل. هي 70 على 1400. هاد البروبابيلتي اللي حسبناها غتلقاوها صغار من 0.5. دونك شنو غندير؟ واحد شونجمون دو فاريابل. غنبوزي زد كتساوي اكس ناقص مو على سيغما. دونك هنايا هادشي كيساوي بي دو زد كبر من. دونك هنا اكس نقص مو على سيغما تا 0 ناقص مو على سيغما هي ناقص مو على سيغما. دونك هي بي دو زد كبر من ناقص مو على سيغما. هاد البروبابيلتي هادي كما قلنا صغر من 0.5. مي هنايا بعدا غادي نحاول نقلبها. هي 1 ناقص بي دو زد صغر من ناقص مو على سيغما. وهادشي هذا شحال كيساوي؟ كيساوي 0.05. 0.05. دونك بي دو زد صغر من ناقص مو على سيغما هي 0.95. و 0.95 راها كبر من 0.5. دونك نقدروا نمشيو نيشان للطابلو ونجبدوه. دونك غنمشي للطابلو نقلب على 0.95. هنايا كنقلب هاهي.
دونك ما لقيتش 0.95 بالضبط، ما لقيت 0.94 95 و 0.95 0.5. غادي نشوف لي زيد ديالهم شنو هما. كما قلنا كنشوفو بعدا هاد الجهة هادي 1.6 و كنزيد هاد لو نومبر اللي من بعد، دونك 1.6 4 بحال كنحاول نأطرها ولقيت 1.6 5. فاش لقيت البروبابيليتي في الطابلو وحاولت نقلب على زيد لقيت هاد جوج ديال لي نومبر. دونك هادشي كيعني بلي هاد ناقص مو على سيغما ناقص مو على سيغما، هنايا غناخد لا موين ما بين هاد الجوج هادي، حيت ما لقيتوش بالضبط. اما كون لقيتو بالضبط في الطابلو غناخد هداك العدد اللي لقيت، لا موين هي هادي. دونك ها ليكواسيون الثانية ما بين ميو و سيغما، غنجمع هاد ليكواسيون مع ليكواسيون د قبيله ونحاول نجبد ميو ونجبد سيغما. ميو راه هي ليسبيرونس و سيغما هي ليكار تيب. حنا نحسبو سيغما كاغي حيت هي الفاريانس. دونك فوالا خدينا ليكواسيون الاولى ها هي و ليكواسيون الثانية هادي وحسبنا ميو وحسبنا سيغما. دونك اكس سوي لا لوا نورمال دو بارامتر ميو و سيغما. دابا من مور ما حسبنا ليسبيرونس و ليكار تيب نشوفو السؤال الثاني. Déterminer l'heure à laquelle les portes du train doivent être ouvertes pour qu'il n'y ait pas plus de 20 usagers qui attendent sur le quai. Donc بغينا واحد إكس تكون صغر من أ، يعني مثلا إلا قلتلك هنايا إكس صغر من 30 يعني هي إكس يعني من 7.5، يعني قبل من 7.5. حنا غنشوفو هداك أ يعني فوقاش غادي نحلو لي بورت دو تيل فاصون أنه نلقاو غير 20 بيرسون. دونك هنايا المهم هنايا تبعو حيت غنعاود ندير نفس ديك الطريقة. كما قلنا كنجيو كنحطو زد كتساوي إكس ناقص مو على سيغما. دونك هنايا هادي غتولي هي بي دو زد صغر مناش إكس ناقص مو على سيغما، دونك تا أ ناقص مو على سيغما. هادشي هذا كيساوي 20 على 1400. شحال هي 20 على 1400؟ هي 0.014، هي 0.014. هذا صغر من 0.5. كما قلنا منين كنلقاها صغر من 0.5 كنستنتج بلي هذا راه نيجاتيف، وبما ان هذا نيجاتيف دونك هذه شنو كتساوي؟ هي بي دو زد كبر من البوزيتيف ديالو. البوزيتيف ديالو شنو هو موان أ بلس مو على سيغما. هذه كتساوي ان موان بي دو زد صغر من موان أ بلس مو موان أ بلس مو على سيغما كتساوي ديك 0.014.
دونك هاد بي دو زد هذا كان نيجاتيف، ولكن هذا راه ماشي نيجاتيف حيت الموان ديالو بي دو زد صغر من موان ا بلس مو على سيغما كيساوي ان موان هادشي هذا. دونك 0.96 86. كنمشي كنقلب في الطابلو، كنقلب على هاد البروبابيليتي هادي 0.86. دونك كنقلبو 0.8. المهم هنا انا راه غير ما كملتش حتى ما كون حسبنا مزيان غنلقاوها هنايا بحال هكا، وغتلقاها هنايا في الطابلو ها هي. دونك عندها 2.2. لا بلاتي سمحولي، دونك هنا الصراحة كان خصني نحسب بالضبط هاد البروبابيليتي شنو هي. 2.8 هنايا 2.8. وهنايا غادي تجي المهم في probabilité ضروري خاص يكون داكشي شوية مضبوط، وتاخدو 4 الأعداد مور الفاصلة. دونك هاد العدد هذا فاش كنقلبو عليه في الطابلو كنلقاو هاهو 0. هنا هو دونك هنايا 2.1 ومن هنا 0.09. دونك شنو هو داك العدد؟ هو 2.1 ومن لي كولون لقينا 9. دونك هذا هو هذا. دونك داك ناقص ا زائد مو على سيغما كيساوي 2.19. مو سيغما ديجا عندنا، مو راه هي 8. مو هي ناقص 14.31 و ليكار تيب هو 8.7. دونك صافي غتحسب الضرب هادي في هادي وتنقص وتعاود دير الموا وغتلقى الأ. هنايا صافي راه داكشي اللي دارو، لقاو أ كيساوي ناقص 33.36. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك غنحاول غير نعاود نفكركم في داكشي اللي قلت قبيله على هاد الميثود هادي. دونك كتكون عندنا البروبابيليتي ديال اكس صغر من ا، كنحسبوها. كنديرو بعدا داك الشونجمون دو فاريابل، كنديرو هي بي دو زد صغر من ا موان مو على سيغما. الا لقيناها حسبنا هاد البروبابيليتي ولقيناها كبر من 0.5 نمشي نيشان للطابلو ونجيبها، نمشي نيشان للطابلو ونقلب على البروبابيليتي، ومن بعد هداك العدد اللي لقيت من هنا ومن كتاخد هذا وكتزيد عليه هداك اللي الفوق، كتقول بلي هداك راهو كيساوي هذا. هادشي الا لقيتها كبر من 0.5 لقيتها صغر من 0.5 كنجي كندير هادي هي، كنقول بلي هذا بعدا راه نيجاتيف، وبما ان هذا نيجاتيف دونك بي دو زد كبر من لو موان ديالو. لو موان ديالو هو موان ا بلس مو على سيغما، وراه كتساوي نيت داك العدد اللي قلنا صغر من 0.5. هذا اش كندير ليه؟
كندير ليه ان موان بي ديال زد صغر من موان ا بلس مو على سيغما. فوالا هادشي اللي كندير. صافي من بعد راه فاش كدير واحد الجهه الاخرى وداكشي راه كتلقى واحد العدد اللي كبر من 0.5 كتبقى لك غير هاد القوه هادي كتساوي شي حاجه اللي كبر من 0.5 كتمشي للطابلو كتجيبها شنا هي وكتقول بلي هاد موان ا بلس مو على سيغما كتساوي داك العدد. فوالا هادشي اللي كاين.